اوكي، المحاضرة الماضية حكينا عن واخر شي حكينا عنه اللي هو ال reduction لل boolean expressions. اوكي، والله logical function. طبعا زي ما حكينا بهمنا كثير ان يكون عندنا reduced form لل logical function عشان نستخدم اقل عدد ممكن من ال transistors في ال logical design. الآن عندنا reduce the following Boolean expression. بنلاحظ أن f equals طبعا عندنا 4 inputs a b c d، فعندنا a prime b prime c prime d prime or a b prime c prime d prime or a prime b prime c d prime or a prime b c prime d or a b prime c d prime or a prime b c d or a b c prime d or a b c d. okay. فبنلاحظ هذا فانكشن كبير. لو استخدمنا الكرنوف مابس نقدر بطريقة سريعة نبسط هذا اللوجيكال فانكشن. زي ما سوينا المرة الماضية بدنا نستخدم الطريقتين، أول شي البولين algebra وبعدين بنستخدم الكرنوف مابس. اوكي. بالنسبة للبولين algebra نقدر نبلش ناخذ ال BCD كلياتهم primed، عامل مشترك بين هذا الجزء وهذا الجزء، فتصير لنا BCD كل واحدة prime times A prime or B. okay. طبعا بس احكي prime هو نفس النوع، okay. او ال inverse لنفس ال logical input او variable. من هذول الاثنين بنطلع B C D. اوكي، B prime C D prime. بنطلع هذا الجزء مع هذا الجزء، ضل عندنا A or A prime في هذا الشكل. الآن عندنا C B C prime D كعامل مشترك بين هذا الجزء وهذا الجزء، ضل عندنا A prime or A. وآخر إشي عندنا B C D نطلع عامل مشترك بين هذا الجزء وهذا الجزء، ضل عندنا A prime or A في هذا الشكل. طبعا نعرف إذا كان عندنا logical function OR مع الانverse له أو النات راح دائما يساوي واحد. اوكي، لأنه إذا كان هذا واحد هذا بده يكون صفر، إذا كان هذا واحد هذا بده يكون صفر. فالأور مادام في واحدة من الأورد مع بعض يساوي واحد، الأوتبوت بشكل عام راح يكون واحد. اوكي، فهون عندنا واحد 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 واحد. اوكي، وبالنسبة للآند يعني هون عندنا 1، فعندنا B not or C not or D not and 1 not أو 1 راح دائما ما يأثر هذا الواحد، فالإجابة بتعتمد على هذول الثلاث، فبروح الواحد. ممكن الآن بدنا نسوي نفس الإشي، بدنا نشوف عامل مشترك. هون بنلاحظ العامل المشترك B not D not B not D not، بضل عندنا C not or C. اوكي، وهون نفس الشيء عندنا B D عامل مشترك، بضل عندنا C not or C. اوكي، بهذا الشكل. طبعا نفس الكلام هون، هذا يساوي واحد هذا يساوي واحد، و ANDed مع هذا الجزء بضل قيمة هذا الجزء نفس الشيء هون. فبضل عندنا logical function هذا، يعني هذا الشكل المبسط راح يكون B not D not or B D. اوكي، ونقدر نقول B prime D prime or B D.
اوكي الآن إذا بدنا نستخدم كيرنوف's maps طبعا نلاحظ هون عندنا 4 variables، فبده يكون عندنا 2 هون و 2 هون. في المرة الماضية المثال الماضي كان عندنا 2 هون و1 هون، فعندنا A B وهون عندنا C D. اوكي فالترتيب دائما بده يكون 0 0 0 1 1 1 1 0. اوكي نفس الكلام بالنسبة للعمود، عندنا 0 0 0 1 1 1 1 0. الآن بدنا نلاقي وين هذا الفانكشن بيكون 1. هون طبعا عندنا sum of products والفانكشن هذا sum of products. فعندنا كلهم primed، فعندنا 0 0 0 0، فهون عندنا 1. اوكي الآن عندنا 1 0 0 0، فال A هون عندنا 1 وهون عندنا 1، بس هون ال B 1 فما بنحط قيمة في هذا العمود. عندنا 1 0 0 وعندنا 0 0، فهون عندنا 1. اوكي الفانكشن اللي بعديه عندنا 0 0 1 0، عندنا 0 0 1 0. اوكي هون عندنا 0 1 0 1، فعندنا 0 1 وعندنا 0 1. بعدين عندنا 1 0 1 0 هون، عندنا 1 0 1 0. اوكي فهون عندنا 1. بعدين عندنا 0 1 1 1، عندنا 0 1 1 1. اوكي بعدين عندنا 1 1 0 1، عندنا 1 1 0 1. وآخر جزء عندنا 1 1 1 1، فعندنا هذا الجزء 1 1 1 1 1، فهذا آخر واحد. فخلصنا تحديد الونز في الكورنر مابس. الآن زي ما حكينا المرة الماضية نجمعهم إما in pairs أو إذا كانوا مع بعض عندنا 4، ففي هاي الحالة عندنا هذول الأربعة. أوكي والآن الزوايا زي ما حكينا الماب بتكرر بعضها، فهاي الزاوية متصلة مع هذه الزاوية، وهذه الزاوية متصلة مع هذه الزاوية ومع هذه الزاوية. أوكي فعندنا هذول الأربعة مع بعض وهذول الأربعة مع بعض. أوكي فالآن عندنا هذول الأربعة. خلينا نبلش بهذول الأربعة. بدنا نلاقي القيم اللي ما بتتغير. أوكي فهون عندنا بتغير بين هذا العمود وهذا العمود اللي هو ال A، ال B ثابت. أوكي الآن اللي بتغير بين هذا العمود وهذا العمود وهذا السطر وهذا السطر اللي هو السي والدي ثابت، فهون عندنا بي دي. اوكي الآن بالنسبة للزوايا عندنا هون في هذا العمود بين هذا العمود وهذا العمود الثابت بي. اوكي بس كونه الصفر عندنا بي برايم. اوكي او بي ناء. وهون بين السطر هذا والسطر هذا اللي ما بتغير عندنا الدي. اوكي السي متغير، فالدي كونها صفر دي برايم. اوكي او دي ناء. فاللوجيكال فانكشن راح يكون sum بينهم، فراح يساوي بي ناء دي ناء or بي دي. اوكي في هذا الشكل. طبعا هذا logical function هو في الواقع ال XNOR gate. اوكي فال XNOR gate هذا السيمبل اللي بيكون زي ال OR وعليه not يعني NOR، بس في عنا هذا بيعرف لنا انه XNOR يعني exclusive NOR. فال XNOR exclusive NOR بيكون في هذا الشكل السيمبل تبعه. اوكي فإذا كان عندنا 0 0 A and B 0 0 الأوتبوت راح يكون 1. إذا كان الأوتبوت 0 1 أو 1 0 راح يكون 0. إذا كان 1 1 راح يكون 1. فواقعيا هو NOR gate يعني this or this not or.
فهذا أو هذا راح يعطينا الصفر. النوت إله واحد. أوكي، إذا هذا أو هذا راح يعطينا واحد، النوت إله صفر، وهكذا نفس الشيء هون. وبعدين إذا هذا أو هذا راح يعطينا واحد، نوت واحد راح يكون صفر بس exclusive كونه الثنتين، فهون هذا الاختلاف إنه بعطينا واحد بدل صفر على ال both inputs 1. هذا طبعا بالنسبة للXOR gate. الXOR gate logical function symbol إله هيك. اوكي، الاكسكلوسيف يعني، والاوتبوت يساوي A not B or A B not. والسيمبل طبعا الاكسكلوسيف في هذا الشكل. الاوتبوت is not knotted زي ال XNOR، هون عندنا XOR. فواقعيا هو عندنا الأور هون، بس في حالة إنه 2 1 1 بيقلب الأوتبوت، ما بعطينا الأور. أوكي، فهون عندنا 0 or 0 is 0. أوكي، 0 or 1 is 1. 1 or 0 is 1. 1 or 1 المفروض تكون 1 للأور، بس عشان إنه exclusive OR بعطينا 0. أوكي. طبعا هون عندنا اشتقاقه إذا استخدمنا دي مورغان's theorem. طبعا البلس بتصير تايمز، اوكي، او الاور بتصير and. في هذا الشكل هذول بروحوا مع بعض، بضل عندنا A or B and A not or B not. وإذا هذول ضربناهم ببعض بيطلع لنا هذا السيمبل بهذا الشكل، يعني هاي في هاي زائد هاي في هاي زائد هذه في هاي زائد هذه في هذه. اوكي، وبنعرف إذا عندنا B or B not هذا يساوي صفر، وأي صفر مع ال and sorry مع ال or ما بيأثر، وهون نفس الشيء صفر صفر ما بيأثر، بضل عندنا هذا الجزء هون. اوكي، اللي هو ال XOR gate. اوكي، الآن بدنا نحكي عن الدايودز أو الدايود logic. Diodes can implement simple logic gates using pull-up or pull-down resistor. طبعا بس نحكي عن pull-up resistor أو pull-down resistor، يعني ال resistor بيستخدم إنه يسحب الفولتج إما على ال power supply VCC أو على الفولتج logical high، أو بيسحب ال output logic للصفر اللي هو pull down. اوكي، وكيف بيسحب؟ بس يكون الاوتبوت ما بيطلع اشي وما في عندنا اي تيار بيمشي في الدائرة، فالفولتج اللي على الريزيستنس اما ان كان pull up مشبوك على VCC راح يظهر ال VCC على الاوتبوت، او pull down لانه مشبوك على الجراوند راح يسحب قيمة الفولتج الزيرو فولتس على الاوتبوت، لانه ما في عندنا تيار بيمشي داخل الريزيستور. اوكي، الان بالنسبة للاند جيت، اوكي، هذا هون عندنا السيركت للاند جيت، ففي عندنا VA. طبعا هون بس نحكي VA او VB، هذا الفولتج نسبة لللوجيكال انبوت A، هذا الفولتج نسبة لللوجيكال انبوت B. اوكي، هون عندنا الباور سبلاي VS. اوكي، هون عندنا R. ففي هاي الحالة عندنا pull up resistor. الآن إذا كانوا هذول الاثنين الدايودز طافين، يعني reverse bias زي كانوا open circuit، هون ما في عندنا أي تيار داخل الدائرة، فال VS راح يظهر هون على الأوتبوت على VF. أوكي، طبعا VF هو الفولتج نسبة للlogical output F. أوكي، F equals A and B. أوكي، فطبعا نعرف هذا ال AND gate إذا كانوا القيمتين logical 0 الأوتبوت 0، 0 1 output 0 1 0 الأوتبوت 0. والحالة الوحيدة إنه يكون عندنا هون logical 1 إنه both inputs are logical 1، ف 1 or 1 and 1 is 1.
اوكي. فالآن لو نظرنا من ناحية الفولتجز على هذه الدائرة، نقدر نتخيل VA إذا كان logic high بده يكون عندنا voltage. خلينا نفرض إنه هون عندنا 5 volt logic، فهذه power supply 5 volts. الانبوت إذا دخل هون عندي 5 فولت وهون عندي 5 فولت، صاروا إيش؟ logic 1 الانبوتس. فبصير الدايود reverse biased، فبكونوا طافين. اوكي. فهون عندي open circuit فVS اللي هو ال 5 فولت راح يظهر على الاوتبوت لانه ما في عندي اي تيار في الدائره. اوكي. فبطلع عندي logic 1. لان غير هيك اذا كان عندي هنا 0 فولت نسبه للlogic 0، هذا الدايود بصير forward bias. اذا انه forward bias راح يظهر الجراوند زائد الفولتج دروب على الدايود. يعني خلينا نقول سيليكون دايود 0.7 فولت، راح يظهر الاف في اف 0.7 فولت، بنعتبره هذا اللوجيك 0 فولتج. اوكي. الآن بالنسبة للأور جيت، الدائرة في هذا الشكل. الآن هون عندنا pull down resistor. الآن إذا إنه هذا الدايود وهذا الدايود مش شغالين، يعني open circuit، ما في عندنا أي تيار بيمشي هون في الدائرة، فالجراوند 0 فولتس هون راح يظهر على الأوتبوت VF equals 0 volts. أوكي. فبالنسبة للتروث تيبل هون عندنا إذا هذا VA هو الفولتج نسبة لللوجيكال انبوت A، و VB هو الفولتج نسبة لللوجيكال انبوت B، وعندنا هون VF هو الفولتج نسبة لللوجيكال output F، F equals A or B. هون طبعا نعرف إذا كان عندنا 0 or 0 الأوتبوت 0، غير هيك الأوتبوت 1. فخلينا ننظر لهذه الحالة. الآن إذا عندنا الانبوت هون 0، فخلنا نفرض إنه عندي 5 volt logic. إذا هون عندي 0 volts على الانبوت وهون 0 volts على الانبوت هون نسبة لهذه الحالة الأولى، التو دايودز هون راح يكونوا reverse biased. فذنهم reverse biased راح يكون هون عندي open circuit، ما في عندي أي تيار بمشي في الدائرة. الجراوند أو الزيرو فولتس راح يظهروا على الأوتبوت VF نسبة لللوجيك 0. الآن إذا عندي أي حالة من هذول، خلينا ننظر لهذه الحالة الأولى. إذا عندي هنا logic 0 أوكي grounded، فهذا بعد reverse bias ما في عندي مشكلة، يعني open circuit. الآن نسبة ل VB إذا logic 1 خلينا نقول 5 volts اللوجيك، فإذا هون عندي 5 volts الدايود هذا راح يصير forward bias. أوكي. ففي هون عندي voltage drop عليه، فإذا هون عندي 5 volts إذا كان هذا الدايود سيليكون دايود، ففي عندي 0.7 volt drop، فهون راح يظهر عندي 4.3 volts، فVF equals 4.3 volts. هذا راح يكون نسبة لللوجيكال هاي أو ال1. okay. For more complex logic gates, a transistor is needed اللي هو DTL. okay. يعني لاحظنا انه بالدايودز نقدر نسوي AND gates OR gates. okay. نقدر نسوي يعني logic gates بسيطة. الآن عادة احنا بنحتاج NAND و NOR gates للديجيتال logic أكثر شيء فحتى يكون عندنا complex logic gates نحتاج نضيف transistor على الدايود circuit. okay. فللNAND gate okay. عندنا هذه الدائرة. اوكي. في الناند جيت هون نفس الشيء زي كأنه عندي AND جيت، لكن الاوتبوت هون اما بيشغل هذا الريزستور او ما بيشغل هذا الترانزستور. اوكي. فاذا اشتغل هذا الترانزستور بصير عندي تيار يمشي هون. اوكي. اذا عندي تيار بيمشي هون، الاوتبوت راح يكون الفولتج دروب من VS اللي هو الباور سبلاي فولتج على
على RC. اوكي. الآن إذا كانوا الأوتبوت هنا خلينا نقول مطفي، يعني الترانزستور هذا طافي، ما في عندي أي تيار بيمشي في الدائرة. فإذا ما في عندي أي تيار بيمشي في الدائرة، نفس الفكرة VS هنا راح يظهر على الأوتبوت. أوكي. فبالنسبة للناند جيت، إذا كان عندي الانبوت logical 0 الأوتبوت بده يكون logic 1. فاللي راح يصير إذا هون عندي 0 وهون عندي 0، أوكي، راح يكون الترانزست هذا الدايود شغال. أوكي. إذا كان شغال راح يكون يمشي عندي هون تيار. أوكي. وراح راح يسوي دروب على هذا الدايود الموجود هون. اوكي. فمش راح يشتغل هذا الترانزستور، فVS راح يظهر على الاوتبوت. فما دام في عندي اي سويتش من هذول، اي دايود من هذول شغال، راح تصير عندي نفس الشيء. لان في حالة انه هذا logic 1 راح يصير هون reverse biased. اذا reverse biased راح يصير هون عندي التيار في هذا الاتجاه، يعني راح يشتغل البي جي تي هون، واذا اشتغل البي جي تي راح يمشي عندي تيار. اوكي. ما دام في عندي تيار هون، راح يصير عندي voltage drop على في اس على ار سي من في اس، بحيث انه في اف بنعتبر قيمتها تساوي 0. اوكي. الآن بالنسبة للنور جيت، النور جيت عندنا الدايودز بشكل معاكس. اوكي. اللي هو نفس الاور جيت. الآن إذا كان بالنسبة للتروث تيبل، إذا كان عندنا 0 هذه الحالة الوحيدة إنه الأوتبوت 1. أوكي. فإذا كان عندي هون 0 volts، هذا open circuit، ما في عندي أي تيار هون، البي جي تي ترانزستور طافي، VS ما في عندي هون أي تيار، VS راح يظهر من الريزستور هذا الاتجاه بنفس القيمة ويطلع على VF. نان في أي حالة ثانية راح يكون عندي voltage أو biasing للترانزستور. أوكي. فخلنا نشوف الحالة الأولى، عندي 0 1، يعني هذا هون خلينا نقول عندي 5 فولت، راح يصير هون عندي 4.3، راح يسوي بايسنج للترانزستور هذا وراح يشتغل. اوكي. نعتبره شغال بالفورد بالاكتيف ريجن او بال anyways. بصير عندي هون تيار، هذا التيار اللي بيمشي هون راح يسوي دروب ل VS، بحيث ان لقيمة احنا بنعتبرها logical 0 على VF. اوكي. الآن خلينا نشوف مثال example 5 for the following diode logic gate. calculate V out. كيف الآن هون عندنا logical gate باستخدام الدايودز. اوكي. في عندنا الآن 2 resistors هون عشان نسوي limit للcurrent اللي بيمر هون، زائد عندنا على الاوتبوت او البول داون ريزستور 10K. اوكي. وهون الاوتبوت في اوت. طبعا هذا في اوت نسبة لسم logical function F خلينا نقول، وهون VA هو نسبة للlogical input A، VB نسبة للlogical input B. الآن بدنا نشوف كل الحالات، لأنه اللي بدنا نلاحظه إنه الlogical خلينا نقول high على الاوتبوت يختلف بين لو كان الlogical input جاي من source واحد أو من input واحد أو من two inputs. اوكي. فهذا الاشي لازم نلاحظه هون. في الحالة الأولى بدنا نقيس V out، قيمة اللوجيكال أو الفولتج على الأوتبوت، إذا كان VA تساوي VB تساوي 0. أوكي. والحالة الثانية إذا كان VA تساوي 5 volts و VB تساوي 0، يعني واقعيا هنا عندنا logic high وهون عندنا logic low. أوكي. والحالة الثالثة العكس، إذا كان عندنا A logic low وهون عندنا logic high، يعني هون عندنا 5 volt logic،
في الحالة الأخيرة إذا كان عندنا VA و VB الاثنين logical high. أوكي. طبعا هذا لأنه OR gate. الحالة الأولى الوحيدة اللي المفروض يطلع هون عندي 0 volts. أوكي. أو logical 0. في الحالات الثانية كلياتها logical 1. لكن الإشي اللي بدنا ننتبه عليه إنه logical 1 اعتمادا على أي حالة راح يكون فولتج مختلف. فدايما عندنا range للlogic high وعندنا range للlogic low. بالنسبة للدائرة both D1 and D2 have a 0.7 volt drop when forward biased. okay. بالنسبة ل D1 D2 اللي هم الدايودز يعني معنا هون silicon diodes. اوكي خلينا ننظر للحالة الأولى for VA equals VB equals 0. الآن إذا هون عندي 0 volts هون عندي 0 volts الدايودز الاثنين reverse biased. اوكي. يعني open circuit بظل عندي بس هذا في الدائرة I out تساوي 0. فالفولتج اللي هو 0 volts هون راح يظهر على الاوتبوت V out. اوكي. ف V out تساوي 0. الحالة الثانية عندنا هون 5 volts وهون 0 volts. اوكي. ما دام هون عندنا 0 volts هذا reverse biased. اوكي. الآن في الحالة الأولى أو VA عندنا 5 volts هون. فعندنا 5 volts طبعا كفولتج هون عندنا سيليكون فراح يكون forward bias عشان هون عندنا ground logically. فهون عندنا voltage drop plus minus 0.7 volts. اوكي. في هذا الشكل. اوكي. فهذا forward bias. فالآن احنا 0.7 volts نقدر نزيحها على هاي الجهة من الريزستور ونضيفها على السورس. اوكي. اوكي. فإذا ضفناها على السورس طبعا هذا الجزء بنعتبره مش موجود لأنه هذا ما إله. فالتيار اللي بيمشي في الدائرة هون إذا زحنا هذا لهون كفولتج سورس راح يكون عندي 5 minus 0.7 اللي هو 4.7 sorry 4.3 volts. والريزستورز اللي موجودين عندنا هون عندنا 1k بلس بس بلس 10k بصير عندنا 11k. اوكي. بنلاقي التيار I out و I out ضرب 10k بعطينا V out. الطريقة الثانية ان نحل نقدر بعد ما نزيح هذا لهون بصير عندنا 4.3 volts نقدر نستخدم voltage divider ما بين ال 10k وال 1k. فأنا 4.3 volts times 10 divided by 10 plus 1k. اوكي. فاحنا خلينا نستخدم هذه الطريقة. عندنا 0.39 ملي امبس تيار. الاوتبوت راح يكون 10k times 0.39 ملي امبس اللي هو 3.9 volts. اوكي. فهذه القيمة بنلاحظها الآن. أو هذه الطريقة الثانية حكيت لك. فعندنا هذا الفولتج كفولتج سورس بنقص منه الدروب هذا نيجاتيف يعني minus 0.7 فولتس مضروب في الفولتج ديفايدر بيطلع لنا نفس القيمة 3.9 فولتس. الآن إذا كان عندنا العكس أوكي مو قاعدين بنعيد نفس الكلام. إذا كان عندنا العكس يعني هون VB صار وهون VA نفس الدائرة راح نمشي في نفس الحال. أوكي. فالاوتبوت V out بغض النظر ما دام سورس واحد اللي بعطينا الانبوت VA or VB كان logical 1 اللي هو 5 فولت الاوتبوت راح يكون 3.9 فولتس. اوكي. فهذا بدنا نعتبر 3.9 فولتس هو logic high. اوكي. كمينيمم لانه الان اذا كان عندنا الاثنين شغالين اللي هو VA equals VB equals 5 volts. الآن هون عندي 5 volts هون عندي 5 volts. هذا الدايود forward bias وهذا الدايود forward biased. اوكي. فأسهل طريقة إن نحسب هذا إن نستخدم ال superposition. نقدر نحسب ال output voltage من واحد من ال sources وبعدين نطفي واحد ونرد نحسب ال output من الثاني وبعدين نجمعهم مع بعض.
كيف هون عندنا 4.3 volts 4.3 volts okay using superposition عندنا 4.3 وهون سوينا ground فهذا الجزء راح يكون in parallel مع ال 10k يعني طفينا الفولتج سورس اللي هون فبصير عندنا 10k in parallel مع 1k divided by 10k in parallel مع 1k plus 1k هذا الفولتج divider ل V out times 4.3 هذا يساوي 2.05 اوكي. إذا عندنا نفس الكلام للأوتبوت الثاني طفينا هذا السورس أعطينا هذا السورس هم كلهم نفس القيم اوكي فراح يطلع عندنا نفس القيمة 2.05 فولتس. لأن الأوتبوت راح يكون مجموعهم مع بعض فعندنا 2.05 فولتس زائد 2.05 فولتس هذا بعطينا 4.1 فولتس اوكي. فهذا الاوتبوت النهائي لو الاثنين كانوا logical high يعني بمعنى آخر 5 volts اوكي. في الحالة بس يكون واحد شغال طلع لنا 3.9 volts اوكي. فمهم كثير انه يكون عندنا range للlogical high ففي هاي الحالة بنقدر نقول مثلا المينيمم logic high output لهذا الجيت راح يكون 3.9 volts